السلام عليكم متابعين الغالين. كالعادة نبدأ الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. نبدأ الفيديو طبعا المنوع ومختلف، أتمنى يعجبكم. طبعا سويت شباك الحبايب وكان شكله كلش طيب، وهذا الشكل مالته كلش حلو. إذا تحبون كتبوا لي بالتعليقات، إن شاء الله أسويه لكم ما أقصر وياكم. وتسوقنا طبعا من السواق للبيت وأخذنا هالرقية، طبعا كان وزنها 15 كيلو، وشوفوها ما شاء الله تجنن. وأخذنا بعد هم السواق للبيت، هم البتيتة والليمون والطماطة واللالنجي والسلق للدولمة والتفاح. طبعا هذا الفيديو جمعته لكم أكثر من يوم، سويته فيديو واحد. وأخذنا هذا اللحم، أخذنا كيلو هاي غير يوم، وأخذنا التفاح والمعكرونة والماش والباقلة، وأخذنا هاي الملاعق الخشبية الوحدة بربع، هذني كلش أحبهن بالطبخ. وأخذنا الصابون والجلاف، يعني الشغلات المحتاجينهن. أخذنا تايت 2، صورت لكم واحد ذاك كسرناه. وأخذت هذا القاصر 4 لتر ب3000. وأخذنا تكرمون هاي مال بلوعة، أخذنا 2، هاي الوحدة على 2000، صورت لكم وحدة. وهذا الجرس على الباتريات سعره 5000. وأخذت هذا الحلويات هم الباكيت على 1000، حلقوم الكاكاو بالمبروش. وهاي العلبة مالت الحلويات مال حامض حلو هم على 1000. وهذا الشكليت أخذنا نوعين هم التشيز على 1000، وكان طعمهم كلش طيب. وأنا وأختي رحنا للسوق وأخذنا قطع قماش، هاي إلي وذيك الثانية لأختي، يسمون القماش فيسبوك، القطعة على 5، هاي لأختي. والصراحة قماشهم كلش حلو وعجبنا، يصير يعني فستان، يصير يعني خياطة مرتب وحلو، يعني يصير كلش حلو باللبس وسعره مناسب. وأخذت هذا البودي لونه وردي فاتح، يجي طويل ويلبس وياه بنطلون، هم كلش حلو ومرتب وسعره ب3000. وأختي أخذت هاي الجنطة على 5. وأخذنا هذا القندول مالت الشكر، هذا ب1000، احنا عندنا واحد وأخذنا ثاني، وهذا الشكل مالته. وأخذت هذا القالب مالت الكليجة أو المعمول، والنقشات مالته كلش حلوة على 2000. وأخذت الكريم مالت الشعر مسوين أي تخفيضات ب500. وأخذت هاي الأوراق الزبدة مالت الكب كيك ب1000. وأخذنا هذا الزبد كيلو ب10. وأخذنا هاي الحلاوة نهار خوز هاي ب1000. وهاي الأجبان والقمر ما أعرف الصراحة ايش قد صار سعرهم. وكان جانا يعني خطار بيت أخوي تغدوا عندنا وسوينا لهم هاي السفرة وعليهم بالعافية. وطبعا أختي يوم ثاني سوت هاي الكليجة المختمرة، كنت ما موجودة يمها وما صورت المقادير وطريقة العمل، بس حبيت أشوفكم هاي المقتطفات. شوفوها هنا بعد ما استوت من جوا وشعلناها على الفوق وصار هذا الشكل، وصار يعني صمونية مثل ما نقول، يعني مختمرة، وطعمها أكيد طيب. شوفوا ما شاء الله، سهمكم مليون عافية. وهنا أنا طبعا حطيناها بهاي الحافظة وهذا الشكل النهائي. هنا كنا مسوين كراعين صورت لكم بس هيك يعني مقتطفات. وهذا كان الفيديو اليوم، أتمنى عجبكم، لا تنسوني باللايك والاشتراك، ومع ألف سلامة.